بكم البنات بالزغاريت، صلاة وسلام على رسول الله. اي واحد كيتمنى شي حاجة بغيت ربي يحققها له، اي بنت مادة يديها الحنة بغيت ربي دير اختي شي عراسيه في هذا الصيف. كما شفتوا يا البنات، اول خطره غتدخل ليا شي فرحه بحال هادي. كنتمناو انها تدوم افراح يا اختي. انا ما عنديش مع الصواب بزاف، قبلوا عليا. بديتكم يا اختي، زربت عليكم. كما كتشوفوا يا البنات، اول خطره غندهز شي واحد في خوتي، وهذا خويا يعني من دمي ولحمي. ما بارطاجيتش معكم البنات، كانت غتبان معايا اللي ولداتني، ولكن كتعرفوا الهضرة نتاع الناس، المجتمع ما كيرحمش، وهي تبارك الله عندها وليداتها. كانت بغات تبان معايا، وفاش فكرنا وهضرنا خليوني نتصنت، ولادي راه مرونيني. فاش هضرنا وفكرنا خفنا لا تبان ويصدقوا مثلا صحاب ولادها ولا شي حاجة. كيهضروا الدور الهضرة. شوفوا يا البنات، قطعت كاري والدور الهضرة ولا شي حاجة، ونصدقوا في شي طاب وشي ما طابش. ما عليناش، نبقاو يا اختي في الفرحة نتاعتنا. بما ان الحمد لله تجمع الشمل وتجمعت العائلة، وتا هما فرحوا بيا انني اختهم. قالوا دابا خويا عنده 24 عام غيتزوج ان شاء الله، اليوم غنمشيو غنخطبوا، وقالوا كلشي غيديروا عندي. انا اللي مشيت اختاريت هذا الشيء، انا اللي اختاريت مع العروسة الحويجات، واخا دابا غير خطوبه يعني خداو ليها غير حاجة. مشيت اختي درت دوك المراسم نتاع الدهاز. والله الا احساس زوين واحساس رائع. الله يعطيكم فرحتنا. ودابا غندوز نبارطاجي معاكم. كما كتعرفوا دابا راه جايين غير العراسات في هذا الصيف. شوهاتنا يا اختي كاري، قطعت البنات غير la frange، تقولوا لي قطعتي شعرك، راه شعري دايرة في الجلابه. ها بنتي لا ما غتلبسيش هذيك، كنلبسك انا داكشي يكون زين، سمعتي؟ قلت لك والله ما خلاوني نتصور، ولادي راه واقفين لهيات، واحد هاز البياسه من هنا وواحد هاز البياسه من هنا، وواحد تيقول لي واش نلبس هادي، حتى هما فرحانين. قلت نبارطاجي معاكم لحقاش دابا كنعرفوا هاد الصيف نتاع المناسبات، نتاع العراسات، نتاع الخطوبات، نتاع الختانات، السبوع. بغيت نبارطاجي معكم الدهاز اللي غنديو ان شاء الله. اول حاجة ونقول لكم الاثمنه باش تديو فكرة. هاد الحنينه يا البنات ها انتم راه فيها 12 الحبة، شوف كتحمق والله الا حمقتني، وانا اللي اختاريتها. مسكين كيقول لي شوفي اختي، غندي كلشي على ذوقك. قلت ليه ما حتى انا قسطي حسنه الذواقه. هذه يا البنات 130 درهم، لحقاش كاينين الهيهات. غنوريكم حاجة بحاجة. قلت لكم هذه غير الخطوبة، ان شاء الله حتى العرس ونبارطاجي معكم هذاك الشيء نتاع العرس. البنات هاد الحنينه هذه 130 درهم. هو يمد ليا ريان حاجة بحاجة ونوريكم. رد اخويا هاد غير بشوية غير بشوية. وهاد البلاطو يا البنات ضروري يا اختي من الحلوة. حنا المغاربة كنديو هذيك المسكه نتاع فلاش وطوفيطه وحلوه نتاع فليو، يعني مخلطه. راه كاينين هنا تقريبا شي 8 تشكيلات نتاع الحلاوي، ودوك سميتهم دوك القليبات. وهذا ها نتوما هاد البلاطو حتى هو 50 لا 60 درهم قالت لينا، وخلاتو لينا ب 50 درهم. كما كتشوفوا كيقادوا لكم، الا بغيتو بلاطو هكايا عادي، ولا بغيتو هاد الوريضات. حنا بغينا نديرو هاد الوريضات. راه ريان جبتي ليا هادي وجيب ليا خويا داكشي الثقيل، انت جايب ليا الشميعات. وهاد الشميعات هادو نتاع الحنة، هادو 5 دراهم الشميعه. ويلي يا اختي كنبارطاجي معكم بالاثمنه، باش زعما تاخذوا فكرة بالاثمنه. والله الا ما كنبغيش نبارطاجي معكم، راه ريان ما كان الحليب ما كنبغيش نبارطاجي معكم هكا، نقول لكم شوفوا هادو شميعات هادي باش تعرفوا يا اختي. الله يسهل على اي وحده والله، واي واحد غيتزوج ولا اي وحده محرومة من الذرية الله يرزقها الذرية. بغيتكم كاملين تفرحوا. التليفون تاعي كيصوني، انا نجاوب البنات ونرجع لكم. وهذا الحليب البنات جاوبت على التليفون. ياسمين انا كنهضر في التليفون هي كتقول لي اش قالوا لك، لا راه قالوا لي نجاوب مع الجوج. وهذا الحليب البنات واعر، ما باينش بهذا السلوفان، ولكن ها نتوما حتى هو درنا له هاد اللعيبة هادي. هاد الحليب. قالت لينا 130 درهم، خلاتو لينا ب 110 دراهم. فيه 6 نتاع الحليب نتاع سليم ومكتوب بحال هكايا، وفيه دوك الخويتمات. غيبان لكم ها هما، لحقاش ما دايرش ال ring light. ها نتوما فيه دوك الخويتمات. راني جايب لك دابا العامر. قال لي راهي انا جايب لك العامر. فيه دوك الخويتمات. تسنى هذا ب 100 و 130، خلاتو لينا ب 110. يا اختي الحليب والله الا احساس رائع رائع. وهذا يا اختي شنو باقي اخر؟ صافي بقى ديك اللعيبة نتاع الطيفور. وهذا يا البنات التمر انا اللي عمرته، عمرته بالقرقاع. شفتوا دابا نقلب لكم الكاميرا ونوريكم داكشي يبان، اما هكايا في السيلفي ما عطيش حقه. وهذا يا البنات التمر، هادي كتهز كيلو ونص، كاينه نتاع كيلو كتكرب 30 درهم، هادي كتهز كيلو ونص كتكرب 40 درهم، يعني الاثمنه مناسبة. خدينا كيلو ونص نتاع التمر، نقول لكم حتى التمر بشحال خدينا؟ خدينا اختي ب 50 درهم، ونص كيلو نتاع الكركاع، كيلو ونص نتاع التمر عمرات لينا نص كيلو د الكركاع، باش تديو فكرة ماشي تمشيو تاخذوا السلعة تبقى لكم. وكيلو ونص بزاف. ها نتوما ياسمين هداي غيبان لكم، ها هما مزوقين ودوك الحبيبات بزاف كاينين من فوقهم. شفتوا؟ قالت لينا مولات سميتو، قالت لينا كون جبتو غير كيلو رابعه، ولكن ماشي مشكل، هاد الحبيبات زايدين. هاد قلت لكم البنات هاد اللعيبة هادي كريناها ب 40 درهم، وهاد التمر كيلو ونص والكركاع نص كيلو صافي. وكتاخذوا دوك الكويغطات، هادشي راه تقدروا تعمروه لراسكم، انا عمرت هادشي لراسي صافي. دينا ليها دارت لينا غير السلوفان وهاد الوريضات. وهانتوما يا اختي انتوما عزاز، والله الا بغيت نبارطاجي معاكم. دابا غيجيو الناس تبرد تقريبا الوحدة هادي، راه الناس غيجيو مع الجوج. مشيت انا قديت في الصالون هادشي يا اختي، هذا العكر تاع 24 ساعة نقدر ندير غير العكيكر شد ارايا. وكما كتشوفوا يا البنات هاد الطيفور ما قديتش نهزو، واصلا ما غيدخلش للكوزينه، خصني شي جوج يهزوه معايا. كما كتشوفوا تما راه كاينه بياسه بياسه، فوطه، بيجاما، يعني خدا له هو داكشي اللي قسم الله. الصويك، والله الا البنات واخا ستفت ما بقيتش عاقلة شنو ستف. ديك la trousse راه هي فيها الماكياج، وكيجي بحال هكا هاد الطيفور كيتكرب ب 150 درهم، ولكن السيدة خلاتو لينا 130 درهم. وهنايا ها هي الحنينه اللي بارطاجيت معكم، مكتوبة فيها خطوبه مباركة كما كتشوفوا. هذا نتاع التمر، الشميعات قلت لكم البنات 5 دراهم الوحدة. وهنايا يا البنات هاد الحليب راه مكتوبة فيه بلاتي والله الا بالسلوفان مكتوبة فيه بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. لحقاش السلوفان والله الا يمكن هنا راه كتبان في التليفون احسن من السلوفان. كيجي بحال هكايا هذا نتاع الحليب، ها نتوما باش اللي بغات شي حاجة تسكرينيها. وإلا بغيتو ان شاء الله من بعد ندير لكم دويره في داك المحل، والسيدة مولات المحل ظريفة يعني كتنقص. هاد البلاطو راه قالت لينا 60 درهم وخلاتو لينا ب 50 درهم. ها انت يا اختي في جميع الحلويات تاع المغرب، نتاع المغرب. وها نتوما يا البنات كما كتشوفوا هادو هما هاد اللعيبات اللي غنديو في الخطوبة. كنتمنى ليه ان شاء الله التوفيق ومسيره موفقة، ياك هكا كيقولوا البنات. غنخليكم حدا هنا ونمشيو نمشي نشوف الروينه نتاع وليداتي. لبسنا يا البنات، لبست واحد القفيطين، انا غندور والتليفون كيصونيو عليا appel vidéo. ها هي مريوه دغيا غنصور لكم هاد اللقطة. الناس ها هما جايين، جايين الدقيقيه ياكي. لا سمعت triporteur صحابني الدقيقيه. حيدي عانيين بخير يا اختي. الزيونات الزيونات الزيونات. واحد المتتبعه قالت لي بنتكم شحال عندها؟ بنتي عندها 16 عام تبارك الله. دوزي يا اختي دابا نشوفوا الدهاز. راه هو البنات اللي هات داكشي ديال الخطبة. ايوا هادشي اللي كاين. دابا غنجاوب على l'appel حتى نرجع لكم. كاع ما وريتكم البنات مروه. ها هي مروه تبارك الله كبرات، مروه ولات عزوبه. العقبالك ان شاء الله بشي وظيف. اما الزواج حتى من بعد اختي ما نزوجهاش البنات وهي باقا صغيرة والله. عز اختي المسؤوليه، خليني نشكي، خليني نبكي ونشكي. انا اختي هزيت المسؤولية وباقا صغيرة ونصيفط بنتي حتى هي مسكينه تهز المسؤوليه. ياك الصراحه، الله يا امك اللي جا غنصيفطك. شنو الصراحه؟ صافي ما يبدا.